استقبل السيد رئيس الجمهورية هذا الصباح ومنذ قليل أمير اللواء محمد صالح الحامدي قائد جيش البر الذي قدم استقالته من مهامه. وبهذه المناسبة عبر رئيس الجمهورية لأمير اللواء الحامدي عن أسفه الشديد لتمسكه بهذه الاستقالة، وشكر له كل المجهودات التي بذلها منذ تعيينه، وعبر له عن ثقته فيه وفي كل قيادة الجيش الذي كلف في أصعب الظروف بمواجهة عصابات إرهابية ترمي لبث الخوف والفوضى وإعطاء الذرائع لتأجيل الانتخابات، ومن ثم إفشال المرحلة الانتقالية وضرب مشروعنا لبناء دولة ديمقراطية ومجتمع تعددي. طلب رئيس الجمهورية من السيد رئيس الحكومة والسيد وزير الدفاع وفقا للتراتيب القانونية مده بقائمة كبار الضباط القادرين على تولي مسؤولية قيادة جيش البر، وسيتم اختيار خلف لأمير اللواء الحامدي وفق المقاييس التي اعتمدت لاختياره الصائفة الفارطة، وهي الخبرة والأقدمية والحياد السياسي ونظافة اليد. يهيب رئيس الجمهورية بكل أفراد القوات المسلحة التمسك أكثر من أي وقت مضى بكل القيم والتقاليد التي ميزت جيشنا الوطني من انضباط ومهنية وتمسك بالشرعية، ويجدد له الامتنان لما قدم من تضحيات هائلة، ويؤكد له عزمه وعزم الحكومة على دعمه معنويا وماديا بتمكينه في أسرع وقت ممكن من العتاد الذي يحتاجه لمواجهة العصابات الإرهابية وتدارك كل الوقت الضائع الذي تعرض فيه الجيش للتهميش والإضعاف المقصود من قبل النظام الاستبدادي. يطلب رئيس الجمهورية من كل المواطنين الالتفاف حول جيشهم الذي يدفع ثمن الدم حفاظاً على أمنهم، وخاصة وأن حربنا ضد الجماعات الإرهابية في بدايتها ويجب علينا الصبر على تكاليفها الموجعة. كما يطلب من الجميع احترام خصوصية المؤسسة العسكرية والأمنية وعدم إقحامهما في صراعات سياسية عقيمة وخطيرة لتتفرغا لمهمتهما النبيلة في الدفاع عن حرمة وطننا وسيادة شعبنا والنظام الشرعي الذي يختاره بكل حرية. في رسالة الاستقالة الجنرال الحامدي يتحدث عن أسباب شخصية، وهذه طريقة يستعملها من يريد الاستقالة ولا يريد الإفصاح عن أسباب استقالته. هل سأل رئيس الجمهورية عن الأسباب الحقيقية؟ لأنه الظرف حساس جدا، وأنه رئيس الجمهورية يستقيل هذا أكيد يتوسع بشكل برشا أسئلة. قبل كل شيء الاستقالة في التراتيب هي تقدم لوزير الدفاع، والجنرال حامدي قدم استقالته بناء على التراتيب المعمول بها للسيد وزير الدفاع. يبقى أنه هل رئاسة الجمهورية تعرف ما هي الأسباب؟ نعم، رئاسة الجمهورية تعرف ما هي الأسباب، ولكن نحن لا نرى من الصالح الإفصاح عن هذه الأسباب الآن. عندما يتم التوافق وفقا لتنظيم مؤقت السلطات العمومية والتراتيب الأخرى المعمول بها على خلف للجنرال الحامدي. من سينوب؟ هو نائب رئيس أركان جيش البر المباشر حاليا. الموقف تحدثت عنه في هذا البلاغ، في هذا البيان. نحن نعتبر أن المؤسسة العسكرية يجب أن تبقى فوق التجاذبات، ونحن ندين كل التصريحات التي تمس من شرف المؤسسة العسكرية ومن شرف القادة العسكريين. هؤلاء قادة قاموا بدورهم الوطني ليس منذ سنة فقط، وإنما منذ دخولهم المؤسسة العسكرية، والتشكيك في قدراتهم والتشكيك في كفاءتهم والتشكيك في شرفهم العسكري هذه يفترض أنها جريمة يعاقب عليها القانون، خاصة إذا ما صدر ذلك بناء على موقف سياسي وبناء على رغبة في إدخال المؤسسة العسكرية في دائرة التجاذبات السياسية. هل هناك عملية حصر بأسماء معينة قد تخلف الجنرال الحامدي؟ نحن طلبنا، معروفين القادة الضباط الكبار أو القادة السامين في الجيش، الضباط القادة هؤلاء من رتبة عميد فما أعلى. هؤلاء ننتظر القائمة من وزارة الدفاع، ولكن القائمة معروفة أصلا، ولكن ننتظر مراسلة من وزارة الدفاع ولقاء بين أو ربما لقاءات بين السيد رئيس الجمهورية والسيد رئيس الحكومة بناء على التنظيم المؤقت للسلطات العمومية. نفس الجواب، نحن نتحفظ على الدخول في هذا النوع من التفاصيل، لأننا نعتقد
أن المؤسسة العسكرية يجب أن تبقى وتستمر وتبقى صامدة وعاملة بغض النظر عن أي اختلافات حقيقية أو مفترضة. وبطبيعة الحال نحن نتحفظ عن الدخول في مثل هذه التفاصيل قد يعبر عنها أو يتحدث فيها المعنيون بالأمر مباشرة، ولكن نحن نتحفظ عن الحديث في هذه المواضيع. وأعتقد أنه من أهم الرسائل التي يعني بلغها الجنرال حامدي للسيد رئيس الجمهورية هو أنه مستعد للذهاب للشعامبي كجندي وللقتال في الشعامبي كجندي مثل بقية الجنود بغض النظر عن وجوده في قيادة أركان جيش البر أو في أي منصب قيادي آخر. رئيس الجمهورية حاول إلى حد هذا الصباح إلى لحظات قريبة إثناءه عن هذه الاستقالة، ولكن هو تمسك بهذه الاستقالة.